تذكر من نزف جرحك شليته بوريده وكل حمل عندك؟ تذكر من نزف جرحك شليته بوريدي وكل حمل عندك؟ شجاك وكلبك النايم شليته مو من عوزيتك للخوية. صرت بس ملتهب بروحي ودرها تبو تترك منازلها. أظن أيامها دانت ودورها انتهى وقربت من حول المنية. أقدم لك شديد الأسف واندام على الراحل دليل بألم. ياهو اللي بقى بالكون واندام، كل احنا ضيوف على الوطية. على اليمن مرخ دمعي ما سلوني على اللي بالتنازع، بيوم اقفض عنهم مسلوني غيار ونارهم تشتعل. على مكلاوة مردك ولا جفيت وما عرق وجهك. تعرف بالهند ساكن ولنده وانا خلك تضيع العرف بيه. علامك يا جفن ما بطل وشلاك، فضحتني يصير اكض لك خيط. بس من الرشيح بعد وشلاك، المضى ماض يعود النوبلية. أهلا للعطا قلبي يدلكم كرام ودوم ممدودة. يا حامد تمدح الوادم يدلكم، يا بحر الظامية وطوفان مي. يا حمد همومي هواية وداوي وجسم نحيل من همي. انت البلبلة شمعة وداوي برحيلك تظلم الدنيا علي. برخص وصف ليالينا سمنا واصبح عذب للشارب. لبس عزنا القبل لابس سمنا تربع وانتشى وازور علي. تونين يا روحي تونين ومثل يوم وبصخيرة تريدين. البيه الصبايا ملطخة بطين وجر الزلم جر اليصاصين. لازم نفجس عيون ياسين ونذبح رشيد وناخذ الدين. ابدال من؟ ابدال الذي ماتوا معرسين. جيت ولقيت الباب مسدود، أظل واجفة يورد نردود. يا صوتك بكل كتر موجود، خاف من رد يصير منقود. عذرا إن استفز هذا الكلام بعض الدموع. وتراثنا مشكلة، هو مليء بالأحزان، ويجي واحد يقول الوسط والجنوب، ويجي واحد يقول جابوا محمد القاسم ويا البقر الهندي. يعني هسه هاي مشكلة.